السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، اتقوا الله عز وجل وكونوا منه على وجل، ولا تغتروا بطول الأمل ونسيان الأجل، ولا تركنوا إلى الدنيا فإنها دار زوال وفناء وفتنة وابتلاء، والآخرة هي دار الخلود والجزاء. كل نفس ذائقة الموت، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معاشر المسلمين، الإيمان مصدر كرامة الإنسان، وأعظم نعمة أنعم الله بها على المؤمنين. قال تعالى: يمنون عليك أن أسلموا، قل لا تمنوا علي إسلامكم، بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. الإيمان شرط في قبول الطاعات، وسبب لرفع الدرجات، وهو من أفضل وأعظم القربات. الإيمان وسيلة النجاة والأمان، والسعادة والاطمئنان، والفوز والنجاح، والنصر والفلاح. الإيمان هو منبع السلوك والأخلاق والقيم، تظهر حقيقته في الهيئة والتصرف والسيرة، وكنهه كامن في القلب والسريرة. وحقيقة الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. أيها الناس، إن من أصول الإيمان العظيمة وأركانه المهمة الإيمان باليوم الآخر، الإيمان بيوم الحساب والجزاء، يوم يقوم الناس لرب العالمين، يوم لا تملك نفس لنفس شيئا، والأمر يومئذ لله. عباد الله، الإيمان باليوم الآخر يبعث على محاسبة النفس وصدق مراقبتها، وعلى تعهدها وتزكيتها، وعلى إيثار الآخرة دار القرار على الدنيا دار الغرور والبوار. فالآخرة هي دار البقاء، والدنيا هي دار الفناء، فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل. فتجهزوا عباد الله للرحيل، واستعدوا للخطب الجليل، وتزودوا فإن السفر طويل، وإنما توفون أجوركم يوم القيامة. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عباد الله، الإيمان باليوم الآخر يبعث في النفس وازعا يستحضر الجزاء والحساب، فيبادر صاحبه إلى الإحسان والثواب، ويتقي بئس المصير والمآب. الإيمان باليوم الآخر
يبعث في النفس زاجرا عن الظلم والفساد، فإن القصاص بالمرصاد. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء. رواه مسلم. الإيمان باليوم الآخر يقتضي الإيمان بالجزاء والحساب، وأن الجزاء من جنس العمل، فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال. اللهم إليك اللجأ وعليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم أنت حسبنا ومولانا فلا تخزنا يوم القيامة، فلا تخزنا يوم القيامة. اجعلنا من أهل رحمتك ولطفك وارفق بنا وأمنا من الفزع الأكبر، واحشرنا في زمرة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، وارزقنا حبه وشفاعته، وأوردنا حوضه، واجعلنا من المقربين منه يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم احفظ هذه البلاد بحفظك واكلأها برعايتك. اللهم احفظ حدودها وانصر جنودها المرابطين يا قوي يا عزيز. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين بتوفيقك، وأيده بتأييدك. اللهم وفقه وولي عهده لما تحب وترضى يا سميع الدعاء. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.